يضوي ضوء، حلو؟ فبدي حدا يجرب بس يكتب بهال محل ال A محل ال B ارقام، اللي مثل ما سوينا ال table ها، ونشوف شو حيصير. بس اول شيء بدي انا سؤال، شو علاقة هذا الموبايل بهالدار؟ هلا حاليا شو؟ مشبوك على البلوتوث. بدي شو اشبك على البلوتوث. هلا هو عم يضوي هلا احمر البلوتوث، كلكم شايفين ضوء احمر عم يضوي هيك لساته pulses، شايفين؟ طيب انا حسابي هلا لازم يكون في علاقة بيناتهم ك system، مثل ما حكينا من شوي، شو علاقتها هدول بال software؟ في شيء وسطي ك brain او electronic circuit والقصص، تمام؟ هون انا العلاقة وسطية بين الموبايل هذا وال brain الثاني هذا microcontroller، تمام؟ او ال Xbox او PlayStation ايا كان، هو البلوتوث. حلو؟ فاول شيء عملية التواصل لازم يكون تواصل مع البلوتوث. فانا شو بساوي؟ بروح بكبس زر، سويت انا application بيعطيني قراءات البلوتوث، حلو؟ فانا هذا اسم البلوتوث تبعي، يعني مثل بتبحثوا بلوتوث احمد سمير سميرة، بتعرفوا هذول. فبتكبسوا على هذا البلوتوث، شو حيصير؟ وقف، صار الضوء احمر بس واقف، كان عم يساوي pulses. حلو؟ يعني هلا صار في connection communication بين هذا ال brain تبع الموبايل اللي هو microcontroller او microprocessor صراحة مع ال microcontroller هذا، تمام؟ بدي اياك تجرب بس تكتب اول شيء هون عند ال A input اللي بدك اياه، مين هدول التين هذا؟ يعني ال application اللي عمله هو عبارة عن AND gate اللي احنا بنرسمها على اللوح دائما. تمام تمام. هلا متى مثلا 0 او 1 هون احل ال A هون بس ايه؟ حط 0 المفروض افضل شيء عشان تمام. هلا متى رح يضوي الضوء؟ المفروض لما يكون ال two inputs واحد. لا بس 0 هون. بسم الله عليك، بسم الله عليك. حطيت 1، حلو؟ طيب بدك تحط ما تحط 10 يعني شلون استنى استنى شوف application او تحت هون، ايه تحت هو في شوي كمان 0. هلا حط اخونا بالله 1، اخونا بالله الثاني 0، حلو؟ انا بعثت انه بدي ابعث ال value هيك، بدي ابعث ال logic هذا اللي انا عم فكر فيه، ماشي؟ بعثت لل system، هل في شيء ضوء؟ ما في شيء ضوء، zero لساته zero. هلا وين بده يطفي صراحة؟ لكن بدي اخليها على الضوء. شباب قربوا اللي بدكم عشان تشوفوا لانه ضوء كثير صغيرة، فقربوا. لا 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 حكبر لهم الضوء شو؟ ما بدي حدا يمسك لك اياها. تعالوا مش مشكلة، وقفوا هون عادي يعني. ملزقين بالكراسي. برد؟ طيب ما ضوى هذا الضوء الاخضر، هلا هذا مطفي مو؟ مطفي الضوء الاخضر. ما عم ما تشوفي، مستحيل تشوفي. شايفين انتم؟ طيب هلا انا رايح احط بدل ال zero تبع اخونا بالله سامحنا، حط 1. ابعث ال value. شو صار؟ ضوء. معناته انا سويت هلا logic circuit system معين communication بينات اي شيء، تمام؟ مثل فيسبوك تروح على حدا يرسل لك رسالة بيطلع لك مثل ايقونة على اليمين. هذا logic، logic كله logic، تمام؟ فانا هلا شو ضوء؟ لانه بعثت two logic on، ماشي؟ او شرطين تحققوا، انه بعثت واحد وبعثت واحد عن A وال B، وبعث لي ضوء شغل الضوء اللي بدي اياه. مثل تبع smart home، حدا بيعرف smart home؟ اكيد انه مثلا تتحكم الموبايل بالبيت تبعك، مو؟ بتعرف smart home؟ Okay، بس اسال سؤال، هو مش حاط zero؟ لا انا غيرت هلا، حطيت واحد. هلا حطيت واحد، تعال نجرب انت حط هلا محل ال A اي شيء بدك اياه، او يا B يا A، حط zero، اي شيء هون حط مثلا zero. لا هي حط zero وساوي بيس send value. ايوه شفت شو صار؟ شو والله كمان مرة. شغل. حلو عجبك لعبة؟ والله كثير صح. حدا جرب؟ بس تجيب 5 قروش. والله ما شوف انت ضوء، شفته؟ شوفوا بس انا بشوف موبايل. كيف حط 0 0 مثلا. شافوا. هو انا قصدك على هاي انطفى. شباب كل حدا بيطبق يطلع على الضوء انه ايش بده يصير فيه. تمام. بس بعد بس. بس ما تكتب كل رقم تليفونك، بس اكتب 0 1 تعمل. انا عملت مع اشخاص 15.